السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم جميعا. مكملين برضو معاكم مع المعلومات المتنوعة اللي بنجيبها لكم من كل مكان وفي جميع المجالات، وانتوا عارفين ان احنا قناتنا قناة متنوعة، وان شاء الله تحوز اعجابكم. النهارده جايب لكم موضوع عن خلد الماء. طبعا خلد الماء ده يعني حيوان غريب جدا، هو يعتبر ثدييات وفي نفس الوقت بيبيض، فسبحان الله. يعني ثدييات وبيبيض وبيرضع اولاده من جلده. الحليب بيبقى من جلد ملوش حلمات، وسبحان الله الذكر بتاعه بيبقى ليه سم بيقدر يدافع بيه عن نفسه، والذكر يقدر يتجوز اكتر من واحدة، وفي موسم للتزاوج فقط بيبقى من شهر 7 لشهر 10، وما يقدرش يتجوز في اي وقت اخر. وطبعا الذكر زي ما قلنا لكم بيقدر يتجوز اكتر من واحدة. وطبعا لما بيجي الام هي اللي بترعى اولادها، وتبقى شكله عبارة عن المنقار بتاعه شبه منقار البط، والجسم بتاعه يعني على شكل الجرذان، وفيه بيقال ان هو حصل تهجين ما بين، او حصل ما بين البط والجرذان البحر، وحصل هذا المخلوق العجيب يعني اللي سبحان الله يدل على عجائب مخلوقات الله. وهذا المخلوق العجيب طبعا السم اللي قلنا في الذكر دوت ممكن يعني هو مش هيموت الانسان، بس بيسبب له اذى. بيحصل تورم في المكان اللي هو بيعض منه او باسنانه يعني. لكن الحيوانات التانية زي الكلاب ممكن يموتها. فسبحان الله ربنا جعل لهذا الذكر الحماية ديت. وطبعا هذا المخلوق العجيب بيخلق يعني بيبقى موجود في استراليا. وطبعا حاولوا ان هم يعني بيبقى موجود في الانهار، انه في الاماكن الانهار، وفي الاماكن مش النهر لما يكون نظيف، يعني من النهر لما يكون فيه يعني شوائب او ملوث بيبقى موجود في هذا المكان. ولو ان هو لما بيخرج من هذا المكان عشان يروح مكان اخر، لو ان هم ما قدروش يعني ان هو يعيش او يتكيف مع الاماكن الاخرى، لان سبحان الله هو بيستوطن مكان اسمه تسمانيا، وسواء ده السواحل الشرقية من استراليا، طبعا على مقربة من الأنهار والبحيرات. وتعتبر طبعا الخلد الماء دوت إحدى الأنواع الخمسة الباقية من رتبة وحيدة المسلك. لكن الأنواع الأخرى في الأنواع الأربعة من اللي هي النضناد اللي هو قنافة النمل، ووحيدات المسلك اللي هي الثدييات الوحيدة اللي بتبيض، التي تضع البيض بتاعها يفقس منه الصغار بتاعها، عوض عن ان هي بتلدها حياه كسائر الثدييات. وخلد الماء ده الممثل الوحيد الباقي من فصيله بطيء المنقار، طبعا هو مهدد بالانقراض. وطبعا في عدد كبير من الانواع القريبه اللي اكتشفت بقايا متحجره في سجل بين طبقات الارض. طبعا وصلت اوروبا سنه 1799، واعتقد العلماء في الاول ان هم حاجه مزيفه، ودي جابوا حيوانات وخيطوها مع بعض والكلام ده. وطبعا حيرت الكائنات دي العلماء الأوروبيين فترة من الوقت. فهي طبعا زي يعني كائن عجيب، خليط من الثدييات لكنها تضع البيض زي الطيور بتاعها، ولها منقار زي منقار البط، ولها ديل زي ديل الكندس، ولها قوائم مكثفة الأصابع كقوائم القضاعات اللي هي ثعالب الماء. فاعتبرها البعض حلقة بين الثدييات والزواحف. ومناجز الماء طبعا من الثدييات زي ما قلنا لكم السامة. زي ما قلنا لكم الذكر منها يتمتع بمخلب مهمازي إضافي على كل رجل من رجليه الخلفيتين، ويتصل بغدة سامة يمكن أن تتسبب بألم مبرح لأي إنسان طبعا يطعم بها. المظهر الخارجي لمناجز الماء طبعا يجعلها موضع دراسة ومهم في ميدان علم الأحياء التطوري، كما أنها جعلها رمز أيقوني لأستراليا. وطبعا يحطوها كمان على العملات في أستراليا، وفي دورة سيدني الألعاب الأولمبية طبعا قال لك ده بيجيب الحظ والكلام ده. طبعا هذا الكلام طبعا خرافات، لأن لا طيرة ولا تشاؤم في الإسلام، ولكن حطوها على العملات في أستراليا وقالوا إن دي بتجيب الحظ. وطبعا نقشت صورها على خلفية ال20 سنت في استراليا، واتعملت شعار لولاية نيو ساوث ويلز. وكانت طبعا مراكز المياه دي بتصطاد عشان الفرو بتاعها غالي جدا، يعني حتى الفرو بتاعها بياخدوه غالي جدا. بيدفي جامد جدا يعني في الشتاء، حتى أوائل القرن العشرين الميلادي. وكادت أن تنقرض بسبب إنهم طبعا أفرطوا في الصيد عشان ياخدوا الفرو بتاعها ويبيعوه. وطبعا خضعت الحيوانات دي لبرامج إكثار مكثفة في استراليا، حتى تعافت بعض الشيء، إلا أنها ما زالت برضه عرضة للخطر في موطنها الطبيعي، طبعا نتيجة التلوث اللي طال المجاري ومسطحات المياه اللي بتقطنها، على أن ذلك الخطر ليس فادحا في موسم التكاثر. وبتحفر البلاتيبوس الأنثى وجارا خاصا قد يزيد طوله على 6 متر،
ينتهي بحجرة العش التي تبطن بالعشب والأوراق، وتضع الأنثى في هذا الوجار بتحط يعني تقريبا من بيضة ل3، وهي غالبا بتضع بيضتين. والبيضة جلدية القشرة وافرة المح، طولها حوالي 18 ملي يعني 1.8 سنتي، وبتحضن الأنثى البيضات إن هم بيلفوا الجسم حولها ولا تغادرها لغاية ما تفقس في حوالي 10 أيام. وطبعا الأم ملهاش جراب زي الكنجار ولا الكوال وغيرها من الثدييات الأسترالية. وطبعا بتودع صغارها من زي ما قلنا ثقوب الجلد بتاعها، بتفرز سبحان الله يعني ملهاش علامات زي الثدييات الأخرى، لكن من الجلد بتاعها. وطبعا بتختزي مناجز الماء، طبعا تتغذى على الإربيان اللي هو جراد البحر والديدان وصغار السمك اللي بتصطادها في القاع الجداول والبحيرات. وطبعا بيصطاد خلد الماء، يستطيع طبعا ان هو بيبقى تحت الماء يعني عينه وودنه طبعا مقفولين، بيعتمد على الاشارات الكهربائيه اللي بيرسلها، بيقدر يعرف في مكان هنا جماد ولا مكان هنا في كائن حي، ويقدر يصطاد عن طريق هذه الطريقه. فسبحان الله عن طريق الاشارات الكهربائيه اللي بيبعتها دي برضو سبحان الله من ضمن الحاجات اللي في هذا الكائن الغريب. ويعتمد الخلد حينها على النهايات العصبيه في خطمه الحساس عشان يحدد اتجاه ومكان الفريسه المشوده. وطبعا بيحفر خلد الماء وكره في ضف الماء على شكل نفق سطحي متعدد الفتحات، وغالبا وكثيرا طبعا بيتخرج من جذور الشجرة على مقربة من مستوى سطح الماء. وإحدى أوائل الرسومات الغريبة لخلد الماء، شهد الأوروبيين خلد الماء لأول مرة في سنة 1798 لما أرسل حاكم نيو ساوث ويلز القبطان جون هنتر فروة إلى إحدى المناجز إلى بريطانيا مرفقة برسم الخلد الماء حي. يعتقد طبعا العلماء البريطانيين لأول وهلة ان الكائن ده المصور ده زي ما قلنا لكم مزيف. وطبعا جه العالم جورج شو سنه 1999 في مؤلفه حامل عنوان. السلام عليكم، مكملين برضو معاكم مع هذا الحيوان الغريب اللي هو خلد الماء. وطبعا هذا الحيوان زي ما قلنا لكم التسميه الاوروبيه ليه اسمه بلاتيبوس، وده بمعنى اللي هو مفلطح القدمين، وده بدوره كلمه منحوته من بلاتوس باليونانيه بمعنى عريض او واسع او مفلطح. وطبعا الكائنات دي التسميه العلميه بتبقى وفق النظام الإينوسي، لكن سرعان ما استبعد اسم الجنس عندما تبين انه اطلق من قبل على احدى اجناس الخنافس حافره الخشب. وفي سنه 1800 عاد العالم الالماني يوحنا بلومنباخ تسميه هذه الكائنات بعد ان اشرف على دراسه احدى العينات اللي قدمها له السير جوزيف بانكس. ونظرا لان اصول التسميات العلميه تتبع مبدأ الأسبقية، أعيدت التسمية خلد الماء مرة أخرى، واشتق الاسم العلمي من الكلمة اليونانية أورنيثورينكوس باليونانية، والتي تعني خطم الطائر يعني. أما كلمة أناتينوس دي وتعني شبيه البط. وطبعا كلمة خلد في اللغة العربية الجمع بتاعها مناجز، وبالتالي يجمع خلد الماء على مناجز الماء. أما في اللغة الإنجليزية، وطبعا اللغة دي هي اللغة الرسمية لاستراليا، لأن زي ما قلنا لكم الكائن ده بيعيش في استراليا لا تعيش في هذه الكائنات، فليس هناك من اتفاق واضح بين العلماء على اعتماد جمع لتسمية. وكثيرا ما يقال بلاتيبوس، والبعض الآخر طبعا أطلق المسطولون البريطانيون طبعا الأوائل في استراليا أسماء عديدة على هذا الحيوان. سموه مثلا إيه ووتر مول على أساس إن هو خلد الماء، مول ده خلد ووتر ماء. وسموه داك بيل اللي هو منقار البط، لأن على الشكل، لأن هو الشكل بتاعه على شكل منقار. وسموه برضو داك مول اللي هو خلد البط. فالتسميات بتاعته أصبحت عديدة يعني، وواضح طبعا في الأشكال اللي احنا هنجيبها لكم. وطبعا تم رسم الزوج من مناجز الماء بيعود لسنة 1863. وطبعا لاحظوا القائمة الأمامية المكثفة وكيف يتجاوز الجلد المغشى نهاية المخالب. وطبعا في لقطة برضو لأطواله لخلد الماء تظهر الشكل البط بتاعه والمنقار بتاعه وهيئته المطاطية وموقع المنخرين والعينين. وصف الحاكم البريطاني طبعا ديفيس كولينز هذه الحيوانات في إحدى تقاريره اللي رفعها للحكومة البريطانية. طبعا عارفين استراليا كانت محتلة من بريطانيا. ده معين حاكم على مستعمرة نيو ساوث ويلز ما بين سنة 1788 و 1801 قال إنه شاهد أثناء تجواله حيوان بري مائي أشبه بالخلد، وأرفق تقريره طبعا برسم للجسد والديل لخلد الماء عريض ومفلطح ومغطى بالفراء. زي ما قلنا لكم الفرو بتاعه غالي جدا، وعشان كده كانوا بيصطادوه وهو مهدد بالانقراض، وابتدوا دلوقتي يعملوا حماية ليه. وكيف يحبس طبقة هوائية عازلة تمنح الحيوان الدفء، والفراء نفسه عازل للمية، والفراء بتاعه عازل للمية عشان كده غالي. يعني ايه السبب ان الفرو بتاعه غالي؟ انه عازل للمية، يعني حتى في الشتاء يبقى مفيد جدا هذا الفرو. وهيئته الخارجية وملمسه
أشبه ما يكون بهيئة وملمس فراء الخلد الأرضي. وطبعا المناجز الماء دي بتختزن بقى الشحوم والدهون في الديل بتاعها، مما يعطيها هيئتها السخنية المألوفة. وهذه السمة طبعا ظاهرة في بعض أنواع أخرى من الحيوانات من شاكلة شيطان تسمانيا وسلالات الأغنام المستأنسة دهنية الديل وأبو ليا. وقوائمها الأمامية مكثفة، والحطب بتاعها كبير مطاطي الملمس، وطبعا يشبه منقار البط، ويتجاوز الجلد طبعا المغشى نهاية المخالب. ودي أكتر بروز في القائمتين، وينحسر عندما يخرج الخلد للسير على البر أو عندما يستخدم قدميه للحفر، عكس مناقير الطيور اللي ينفصل فيها الفكين العلوي والسفلي للكشف عن الفم عندما يفتح الطائر. فإن حطم الخلد المدى عبارة عن عضو تحسسي يقع الفم في القسم الأسفل منه، ويقع المنخرين على طرف السطح العلوي من الخطم، بينما تقع العينين والأذنين خلف الحطم مباشرة. ويغلق طبعا الخلد هذا الصلم عندما قلنا لكم طبعا ان لما بيجي يسبح بيقفل عينيه وبيقفل ودانه، وبيعتمد على الاشارات الكهربائيه اللي بيرسلها، بيقدر يعرف هذا المكان هنا في مكان جماد ولا مكان كائن حي عشان يقدر يصطاد وفي كانت معلومه طبعا مهمه جدا برضو لازم نقولها لكم، ان هو لازم ياكل بما يعادل 20% من وزنه. عشان كده هو بيفضل 12 ساعه يبحث عن الغذاء، وما بيتحركش الا بالليل. ممكن يتحرك بالنهار في حاله واحده بس، لو كانت الدنيا مغيمه في غيامه، فيفضل 12 ساعه يبحث عن الغذاء، لان لازم ياكل بما يعادل 20% من الوزن. سبحان الله، هو كائن غريب في كل حاجه. وطبعا تصدر مناجز الماء هدير خافت عندما تنزعج او تتوتر، ممكن يبقى ليها صوت مرعب، يعني لما هي بتنزعج تسمع صوتها كده صوت مرعب. وثم طبعا العلماء صوروا هذا وسجلوا هذا الصوت. وابلغ المربون في حدائق الحيوان حول العالم ان الافراد الأسيرة منها في حدائقهم بتصدر طائفة واسعة من الأصوات. وطبعا في اختلاف الوزن. طبعا زي ما قلنا لكم الذكر بيبقى وزنه أكتر من الأنثى، والذكر قلنا لكم برضو بيبقى فيه سم عشان يدافع بيه عن نفسه، الأنثى ما فيهاش. يعني الذكر هو اللي عنده السم ده، الأنثى ما فيهاش هذا السم. وعشان كده الأنثى لما بتيجي تستخبى بتحفر على عمق أكبر من الذكر، لكن الذكر تلاقيه موجود قرب الأرض. ليه؟ لأنه عنده سم يقدر يدافع بيه عن نفسه. ولكن هذا الحيوان إيه هو معرض للأكل من إيه بقى؟ التعابين ممكن تاكله، التماسيح ممكن تاكله. يعني بالرغم سبحان الله ان الذكر اللي ربنا مديله حمايه اللي هو السم بتاعه ده، لكن في حيوانات اخرى يعني مسممه اكتر منه زي التعابين. فالتعابين هي الوحيده اللي ممكن تقدر تاكله، لان التعابين نفسها مسممه. فحيوان مسمم مع حيوان مسمم، طبعا الاقوى اللي هو التعبان هو اللي بيقدر ياكله. التماسيح ممكن تقدر تاكله، البوم ممكن يقدر ياكله. فهو معرض برضه للاكل من حيوانات اخرى سامه برضه. يعني بالرغم ان الذكر سام بس معرض للاكل. يا سبحان الله، هذه هي الدنيا. زي ما قلنا لكم القوي بياكل الضعيف، سواء في البحر او في الجو. كل الفيديوهات اللي عملناها او في الفضاء، وزي ما قلنا لكم برضو في الفضاء، حتى لما حكينا قبل كده وقلنا لكم المجرات الكبيره بتاكل المجرات الصغيره، بتبقى تاكلها يعني ايه. وسبحان الله في زي ما سبحان الله، وفي البحر برضو السمك القرش الكبير بياكل السمك الصغير. في كل مكان يعني سبحان الله تلاقي ربنا سبحان الله خالق حاجه، وفي حاجه تانية بتاكلها الاقوى منها والاكبر منها. ففي طبعا زي ما قلنا لكم اختلاف الوزن بارز من المناجز دي، وتراوح وزنه ما بين 7 من 10 و 2.4 كيلو جرام. والذكور طبعا اكتر زي ما قلنا لكم حجم الاناث، بيصل طول الذكور الى 50 سم، لكن الاناث 43 سم. وطبعا في اختلاف في احجام هذه الكائنات، بتختلف باختلاف المنطقه اللي هي بتعيش فيها. طبعا في اختلافات مناخيه، وزي ما قلنا لكم برضو نعيدها لكم تاني ان في موسم للتزاوج، موسم فقط اللي هو من شهر 7 لشهر 10، يعني من شهر يوليو لشهر اكتوبر. هو ما يقدرش يتجوز الا في خلال الفتره دي. والذكر ممكن يتزوج اكتر من واحده. يعني الذكر يعني كمان الذكر لما بتيجي الولاده ملوش دعوه بابنائه، الام هي اللي بترعى الابناء، وخلاص خلص مهمته ومشي. ممكن يروح مع زوجه اخرى وبرده يؤدي دوره. فهناك الذكر هناك ممكن يتزوج عده اناث يعني. ففي طبعا يصل معدل حرارة الجسم بتاع خلد الماء إلى حوالي 32 درجة مئوية. طبعا يقترح الباحثون أن يكون السبب وراء التأقلم التدريجي للحيوانات دي مع الظروف البيئية. ده دليل في عدد أنواع وحدات المسلك الضئيل اللي ما زالت على قيد الحياة حتى اليوم، قدرت تتأقلم مع الظروف الجوية وطبعا ما انتهتش. ولا طبعا زي ما قلنا لكم كده، يعني الديناصور برغم قوته ما قدرش يتأقلم مع الأجواء الأخرى وانقرض، لكن هذا الحيوان يعني قدر يتأقلم برضو مع الظروف الجوية اللي اتغيرت، وقدر ما زال حتى موجود يعني حتى الآن، برغم يعني إن العلماء يعني هذا المخلوق العجيب حير العلماء بصراحة، وحيرنا كلنا يعني. وطبعا خلد الماء طبعا بيسبح في النهر في ولاية كوينزلاند الأسترالية،
ويمتاز طبعا ان هو ليه 3 اسنان في كل جهه من جهتي الفك العلوي، بيبقى اسمهم ضاحك ودرسان والسفلي. وطبعا تفقدها بمجرد مغادرتها للامومه. اما البوالغ فتمتلك حاشيتان في مكانها، السنان العلويان والسن الثالثه السفليه من الاسنان الخلديه لصغار خلد الماء وضئيله الحجم، ولكل منها نتوء رئيسي، بينما باقي الاسنان يظهر لديها نتوءان. وفك خلد الماء طبعا مكون بشكل مختلف عن تكوين افكاك باقي الثدييات. والعضله المستخدمه لفتح الفك مختلف التصميم زي الحال في جميع الثدييات. فهو برضو العظام صغيره اللي بتعمل على ايصال الصوت في الاذن الوسطى، منصهره طبعا صار كلي في جمجمه، غير ان هي بتكون قابعه في الفك كما هو الحال في كلبيات الاسنان. وطبعا هنلاقي ان غير انها تتشابه معها من حيث وقوع فتحه اذنها الخارجيه اسفل الفك، وبتمتاز برضو بعظام اضافيه في احزمه اكتافها بما فيها ترقوه وسطيه تقع بين عظم الترقوه الطبيعي، وطبعا غير موجوده لدى الثدييات الاخرى. والحال في الفقرات المائيه والنصف المائيه يلاحظ ان عظام هذه الحيوانات بتظهر بعد التصلب مما يزيد من كثافتها ويمنحها بعض الثقل. مشية مناجز الماء تشبيهها بمشية الزواحف، يعني وهي بتمشي زي الزواحف بالظبط، نظرا لأن قوائمها تقع على طرف جسدها عوض عن تكون أسفله، عندما تخرج طبعا عشان تسير على اليابسة فتفعل دوت على عقلات أصابعها، غير عوض عن تبسط أكفها وذلك عشان تحمي الجلد المخشي بين أصابعها من التلف. والمخلب المهمازي برضو على الرجلين الخلفتين للذكور مناجز الماء، المستخدم في الطعن والتسميم لدى الذكور. وتولد طبعا مناجز الماء بمخلب اضافي مهمازي على رجليها الخلفتين، وده المخلب ده زي ما قلنا عند الذكور فقط بغده سامه. والسم ده في العاده ده سلاح الحشرات والزواحف زي ما موجوده في الثعابين في التماسيح واستخدامه. وطبعا هنقول لكم استخدام قلنا هذه الانواع من الزواحف تستخدم السم بتاعها في الدفاع، ويتكون هذا السم من بروتينات شبيهه بالديفنساين، بروتينات موجبه الشحنه صغيرة غنية، منها 3 أنواع تنفرد بها مناجز الماء. وتنتج البروتينات طبعا من جهاز المناعة، طبعا بتعمل مهمة الديفنس طبعا الدفاع اللي بتسبب انحلال البكتيريا والفيروسات المسببة للأمراض في جسم الكائن، غير أنها تؤدي دور آخر عند مناجز الماء، بتحول سموم تستخدم للدفاع عن النفس. وسم خلد الماء طبعا زي ما قلنا لكم قادر على الفتك ببعض الكائنات زي شاكلة الكلاب، ولكن للإنسان ما بيقتلوش، لكن بيسبب له ورم في المكان، لو فضل هذا الورم بيفضل يتوغل. فطبعا هذا يعني عضته صعبة جدا من الذكر بتاعه. وطبعا الغدة الثقية المنتجة للسم عند الذكور هي غدة سنخية كلوية الشكل، تتصل بالعقبة بواسطة طبعا قناة رقيقة الجدار بالمهماز. المخلبان المهمزين بتوعه عند إناث مناجز الماء يعني طبعا الإناث زي ما بيقولوا كده لطيفين، يعني ما بيعملوش نفس الدور بتاع الذكر. وبيقولوا العلماء ان السم طبعا المناجز يبدو كأن غايته تختلف عن غاية سم الكائنات الأخرى من غير الثدييات، فهو غير قاتل للبشر. يعني مثلا سم الكائنات الاخرى من الزواحف زي التعابين والتماسيح قاتله للبشر، لكن هذا يعني سبحان الله يعني برضو مش قاتل للبشر، لكنه رغم ذلك قوي طبعا، بيسبب زي ما قلنا لكم بيسبب الورم في هذا المكان، اذا ما اتلحقش برضو ممكن يزيد هذا الورم وينتقل الى باقي الجسم طبعا، فلازم يتلحق برضو للانسان لو عضه بسرعه، يعني عشان برضو هو مش هيقتل بس ممكن يؤدي الى يعني امراض. وطبعا خلد الماء طبعا ليه صور كتير عاملين في المعرض المائي اكواريوم بمدينه سيدني في استراليا. وطبعا زي ما قلنا لكم في دوره الالعاب الاولمبيه في سيدني حطوا هذا الكائن على العمله النقديه وقالوا ده بيجيب الحظ. طبعا لا يطير وتشاؤم في الاسلام زي ما قلنا لكم، مفيش حاجه اسمها بيجيب الحظ، وخدوه في دوره الالعاب الاولمبيه وحطوه على العمله بتاعتهم، وقال لك هذا الكائن بيجيب الحظ. لان استراليا هو الكائن ده طبعا عندهم كائن مشهور جدا في استراليا، وكل اهل استراليا عارفينه وكل العالم يعني لان يعتبروه كائن غريب فعلا، هو غريب فعلا يعني. وطبعا لو لاحظت هتلاقي بيحرك راسه يمين وشمال اثناء السباحه، وهو زي ما قلنا لكم يعني حتى هو بيسبح مغمض عينه ومغمض ودنه وبيعتمد على الاشارات الكهربيه، وطبعا حيوان غريب يعني. وهذه الثدييات الوحيده باستثناء نوع واحد من الدلافين المعروف استشعارها للكهرباء، بتحدد موقع الفريسه بتاعتها عن طريق هذه الاشارات الكهربيه. وبعض الخلايا القشريه تتلقى معلوماتها من المستقبلات الكهربائيه والحركيه، مما يفيد بوجود ارتباط بين حستي اللمس والاستشعار الكهربي عند هذا الحيوان. يعني هذا الحيوان سبحان الخالق، ربنا سبحان الله، ربنا عايز يوري الانسان انه ممكن يعمل يعني حيوانات غريبه. من يعني تخيل ان هذا الحيوان كان بطه
ومع جرذان الماء يعني توالدوا مع بعض أو تزاوجوا مع بعض، بطة مع جرذان الماء كونت هذا المخلوق العجيب. يعني ربنا بيقول لهم أنا قادر على كل شيء، قادر إن أنا أزوج مخلوقين مختلفين عن بعض خالص وأكون لكم مخلوق تاني جديد يعني. فسبحان الله ربنا قادر على كل شيء، يعني إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فهذا المخلوق إذا أنت شفته تقول سبحان الله فعلا على عجائب مخلوقات الله، إن ممكن من مخلوق آخر ومخلوق تاني يتزاوجوا مع بعض ويكونوا مخلوق تالت غريب ليه صفات غريبة عن صفات البطة. يعني البطة معروفة إن هي مألوفة، يعني لا بتعض ولا بتسمم، وجرذان الماء لوحدها برضو مش هتأذي. لكن تخيل هذا المخلوق لما تفاعل مع بعض أصبح الذكر هذا سام. يعني فسبحان الله يعني الناس اللي هي بتاكل البطة ما فيهاش أي سم ولا حاجة، لكن لما حصل هذا المخلوق الغريب سبحان الله أصبح طبعا غير قابل للأكل طبعا. فسبحان الله على كل يعني هذا المخلوق اللي ربنا خلقه. وده زي ما قلنا لكم ان هذا المخلوق موجود في الانهار، ما بيعيش غير في الانهار. و برضو في بعض الصور ليه برضو هننزلها لكم لصور لهذا المخلوق، وفي برضو رسم لاسنان خلد الماء بريشة الفنان تشارلز نايت في الكتاب بتاعه. طبعا من الصعب ان انت تشوف خلد الماء لما بيسبح فوق السطح. وخلد الماء طبعا بيسبح تحت الماء في اكواريوم في سيدني في استراليا. وخلد الماء ده زي ما قلنا لكم حيوان نصف مائي ونصف بري. وطبعا في جزيرة موجود في جزيرة تسمانيا وجبال الألب الاسترالية، وفي سواحل كوينزلاند وشمال حتى شبه جزيرة كيب يورك. كل الأماكن دي في استراليا. والاستراليين طبعا هذا الكائن من الكوائن من كائنات يعني الموجودة في استراليا، واللي بيعتمدوا عليها اعتماد كبير جدا في التسويق لمنتجاتهم او زي ما بيقولوا العملة بتاعتهم. واهم الاعداء الطبيعيين طبعا زي ما قلنا التعابين والبوم والعجبان والبيزان والسحالي. وتعتبر اعداد خلد الماء في استراليا طبعا قليله، مما يفسر بعض طبعا ان التماسيح طبعا بتفترسه يعني. ولكن الانسان الاوروبي استقدم الى استراليا في سنه 1845 الثعلب الاحمر اللي ما كانش بيعيش على القاره بصوره طبيعيه عشان يستفيدوا منه في صيد خلد الماء. وطبعا ده السبب اللي بيقولوا ان خلد الماء قال برضه ان الثعلب الاحمر ابتدى يصطادوا عشان ياخدوا الفرو بتاعه، لان زي ما قلنا لكم الفرو بتاعه عازل للماء. فكفايه ان هو عازل للماء دي، فعشان كده الفرو غالي. فعشان كده كان الناس بتستخدم الثعالب الحمراء في اصطياد هذا الكائن عشان يقدروا ياخدوا الفرو بتاعه ويبيعوه باسعار غاليه جدا. وفي اشكال برضه بتبين عش خلد ماء بيحتوي على البيض. وزي ما قلنا لكم هو بيفقس بالطين تقريبا عاده. وفي برضو ارسل كلادويل الى لندن الكلمات الاتيه: وحيد مسلك بياض بويضه منقسمه. وهي تعني ان خلد الماء هو حيوان احاد المسلك يضع البيوت، وان بيوضات الاناث لا تنقسم بالكامل عندما تكون الجنين، بل ينقسم جزء صغير منها، وهي صفه تشبه الزواحف. وزي ما قلنا لا يتزاوج الا في موسم التناسل فقط من شهر 7 لشهر 10. وزي ما قلنا لكم ان الذكور متعدده التزاوج، والاناث بتصل الى مرحله النضج الجنسي. يعني ممكن الاناث تتجوز قالوا من سن 2 إلى 7. يعني الاناث بتاعته ممكن تتجوز من سن 2 وقالوا في الغالب 7 سنين ان هي بتنضج، يعني تقدر تتجوز. ويعيش هذا الكائن لغايه 17 سنه. يعني بيقولوا هو لقوا ان عمره اقصى عمر ليه بيعيش لغايه 17 سنه. يعني سبحان الله، يعني هي بتتجوز مثلا 7 سنين بتعيش لها 10 سنين كمان وبعدين تموت. فيعني هذا يعني كان يعني برضه ما بيعيش مده كبيره، برضه اقصى حاجه ليه 7. عشان كده هو مهدد برضه بالانقراض لان عمره صغير 17 سنه، بيموت عند 17 سنه. وطبعا خلد الماء بعد انتهاء موسم التزاوج بيعمل في الجحور لا يتعدى مدخلها على 30 سم فوق مستوى الماء. ولكن الاناث زي ما قلنا لكم بتبني الجحور بتاعتها عميقه، لان هي ما عندهاش سم زي سم الذكر، بتصل الى 20 متر عشان تحمي نفسها وتحمي اطفالها. وزي ما عارفين الام دايما بتضحي في كل حاجه، وهي الذكر بيأدي دوره وخلاص وبيمشي، اما الام تفضل تحفر ل 20 متر عشان تحمي أو البيض بتاع اولادها لغايه ما يفقس ولغايه ما يكبر، لغايه ما يكبروا، وعشان خاطر تحتضنهم وما حدش يقدر يجي ناحيتهم. هي الام هي الام في كل مكان، سواء في الحيوانات سواء في حتى سبحان الله الاسد المخلوق المفترس برضو الام تلاقي برضو بتبقى حنونه على ابنائها. لكن سبحان الله محتاج ياكل، يعني هياكل ايه؟ ولو ما كانش الحيوانات الاخرى هيموت. برغم هذا الاسد برضو المفترس، هو ربنا سبحان الله خلق كل حاجه يعني ليها سبب، كل حاجه يعني ربنا جعلها ليها حكمه يعني.
في خلقه. وكل هذه الحيوانات كلها جنود الله اللي ربنا خلقها عشان بس الناس تتعظ. يعني جند ربنا كتير، يعني إذا ربنا أراد أن يسلط جنده على أي حد ممكن يسلطه عليه في أي لحظة. يعني فلازم الناس تتعظ من أن جند ربنا كتيرة، وجند ربنا لا يعلمها إلا الله. فالحمد لله يعني على نعمة الإسلام، والحمد لله إن إحنا مسلمين وعارفين. ويا ريت بس الناس يعني من هذه الحاجات اللي يعني إحنا بنقولها لكم، يعني تشوف عظمة ربنا وتتعظ. يعني هي الغرض من إن إحنا نجيب لكم الحيوانات الغريبة دي إن أنتوا تشوفوا خلق الله، وتشوفوا إن ربنا قادر على كل شيء. يعني قادر يرسل جنوده تكون خير ليك، ممكن جنود تبقى شر ليك، ممكن ربنا يرسل جنوده لناس معينة تأذيهم وجنود تانية تحمي. برغم هذا هم نفس الجنود. يعني ممكن هذا الجند مثلا يكون مفترس لكن ما يجيش ناحيتك، ممكن يجي ناحية واحد تاني آخر ويأذيه. فهذه الجنود جنود الله. يعني لازم الإنسان يتعظ ويخاف ان ربنا قادر على كل شيء. هذا ده الغرض برضو من هذه الدروس اللي احنا بنجيبها لكم، وهذه المعلومات اللي بنجيبها لكم، ان احنا برضو نوعي الناس اكتر يعني. طيب، وهنيجي نكمل برضو على هذا الحيوان الغريب. تربطه صلة قرابة في الأودوبردون. في حيوان اسمه الأودوبردون، ده حيوان برضو من قارد آخر من وحدات المسلك، ليه صلة قرابة بخلد الماء، واكتشف في الأرجنتين. ده بقى الثاني قلنا في استراليا، ده بقى في الأرجنتين. مما يوحي بأن وحدات المسلك كانت بتعيش في قارة غندوانا في الوقت اللي اتصلت فيه قارة أمريكا الجنوبية باستراليا مع القارة القطبية الجنوبية قبل 167 مليون عام. وقد عثر على سن متحجر لنوع عملاق من خلد الماء يعود عمره إلى ما بين 5 مليون إلى 15 مليون عام. وقدر من هذا السن أن طول الحيوان اللي يعود إليه كان حوالي 1.13 متر، مما يعني أنه أكبر نوع من خلد الماء. وطبعا انفصلت وحدات المسلك عن باقي الطوائف الوحشيات منذ وقت، كما أن عدد أنواعها الموجودة حتى الآن قليلة. وللسبب ده فإن خلد الماء يعتبر نوع مهم جدا للأبحاث اللي بتتعمل. واكتشف بحث علمي أجرى في 2004 بالجامعة الوطنية الأسترالية إن خلد الماء ليه 10 كروموسومات جنسية مقارنة ب2 فقط هما اكس واي في معظم أنواع الثدييات الأخرى. فعلى سبيل المثال يكون تسلسل كروموسومات خلد الماء الذكر دائما هو اكس واي اكس واي وهكذا. وقد وجد العلماء ان في كروموسومات خلد الماء تشابه كبير مع الكروموسومات بتاعه الطيور، كما ان في جيناته صفات مختلفه مع الثدييات والزواحف. في على حد سواء من حين تقسيم البيوت يفتقر خلد الماء لجي ما عندوش جين تحديد الجنس. يعني انت لما تشوف خلد الماء لو جيت تحلل عايز تعرف الجنس بتاعه ذكر ولا انثى، ما عندوش الجين اللي هو اس ار واي اللي موجود في كل الحيوانات اللي تقدر تحدد بيه الجنس. ده مش موجود في هذا. يعني هذا الكائن حتى سبحان الله ما تقدرش تقدر تعرف الجنس ده ذكر ولا انثى. يعني سبحان الله، حتى يعني في صفات غريبه في كل حاجه. ما تقدرش تحدد اذا كان ذكر ولا انثى تحلله لما ما عندوش الجين اللي هو اس ار واي. بيصدر اشعاعات كهربائيه. الذكر سام بيتكون من بط وجزام، اللي ما عندوش حلمه بيرضع اولاده من الجلد. فهتلاقي سبحان الله هذا الكائن غريب فعلا، يدعو ان انت فعلا لازم تنظر لخلق الله وتقول سبحان الله. فهذا الكائن فعلا يعني سبحان الله فعلا الكائن ده عجبني جدا. وطبعا انا بشكر ابني اياد ان هو اللي قال لي اتكلم على هذا الموضوع، لان ابني سمعه من قناه اخرى وحب يسمعه مني، فحبيت ان انا بصراحه هو اللي طلب مني اتكلم في هذا الموضوع لانه عجبه جدا. فانا قلت له ان شاء الله هجيب لك معلومات كويسه عنه وهتكلم لك فيه. وطبعا في سنه 2008 كشف عن وجود سمات من الثدييات والزواحف فيها على حد سواء، بالاضافه الى جينين لم يكونوا معروفين من وجودهم سابقا الا في الطيور والبرميات والاسماك. ووجد اكثر من 80% من جينات خلد الماء تتطابق مع الجينات المعروفه للثدييات الاخرى. وفي رسم اتعمد لخلد الماء من كتاب اطفال الماني نشر في سنه 1998، ولا يزال يعيش خلد الماء. لدرجه ان هذا الحيوان الغريب لما لقوا شكله الغريب دوت استخدموه في الحاجات الكاريكاتير للاطفال. يعني استخدموه في افلام الاطفال وعملوا بهذا الكائن. يعني قالوا ده شكل كوميدي فعملوا منه افلام كوميديه للاطفال. يعني في ناس برضو استغلت هذا الكائن بشكله الغريب عملوا بيه افلام كوميديه للاطفال. وفعلا الافلام دي نجحت جدا وتطورت. وفي عدد هنذكرها لكم هذه الافلام دلوقتي اللي اتعرضت. وفي ولاية جنوب استراليا اختفى منها الى الابد، الى ان العلماء لاحظوا تغيرات عديده في البيئات اللي بيسكنها هذا الحيوان. وطبعا زي ما قلنا لكم يصنف الاتحاد الدولي لحفظ الطبيعه خلد الماء على القائمه الحمراء للانواع زي ما قلنا المهدده بالانقراض. وفي سنه 2020 اللي هو السنه اللي فاتت دي على طول قدم باحثون من جامعه نيو ساوث ويلز اللي هي في استراليا ادله على ان خلد الماء معرض للانقراض بسبب مزيج من مشاريع التنميه المائيه وازاله الاحراج والتبدل المناخي وازدياد فترات الجفاف في استراليا. طبعا حصلت فترات جفاف في استراليا، فقالوا ان المخلوق ده ممكن لانه لازم يعيش في النهر
ومن النادر أن يصاب خلد الماء بأمراض وبائية في البرية، إلى أن نسمت حالة قلق في جزيرة تسمانيا حصلت في أستراليا من تفشي مرض من أحد أنواع الفطر البرية الموجود في الجزيرة، لأن له آثار قاتلة على خلد الماء، ولا يؤثر هذا المرض سوى على جمهرة خلد الماء التي تسكن جزيرة تسمانيا، ولم يسبق وأن وثقت إصابته لخلد الماء في أستراليا. ومن أعراض الإصابة بمرض هذا الفطر الطفح الجلدي، بيعمل طفح جلدي وبيعمل قرح جلدية اللي بتصيب الديل والسيقان والظهر، وتؤدي هذه الأعراض إلى الموت عندما تتضاعف إلى التهاب من الدرجة الثانية، مما يؤثر على قدرة خلد الماء في الحفاظ على حرارة جسمه والحصول على غذائه. وبيتعاون طبعا حاليا فرع حفظ التنوع الحيوي في قسم الصناعات والماء بتسمانيا مع باحثين من جامعة تسمانيا في استراليا لتحديد مخاطر هذا المرض على خلد الماء، عشان هم عايزين يحافظوا على هذا المخلوق اللي قرب على الانقراض، ومخلوق طبعا عجيب عايزين يحافظوا عليه. ولو في مرض اللي ظهر ده في استراليا بسبب الجفاف اللي حصل، لقوا ان هذا المرض ممكن يؤدي بحياة هذا المخلوق العجيب، المخلوق اللي طبعا كلنا المفروض نحافظ عليه، لان هذا مخلوق فعلا جميل جدا. وطبعا عاملين له دلوقتي محميات في كوينزلاند في استراليا، وده في برضه اماكن اخرى كتير، وامريكا برضه ابتدت تاخد هذا المخلوق وتحاول برضه تحافظ عليه. فعندك في فيكتوريا يتواجد خلد الماء في ملجأ هيلسفيل قرب مدينة ملبورن في ولاية فيكتوريا، وهو ذات المكان اللي ذوب فيه خلد الماء للمرة الأولى تحت إشراف عالم الطبيعة ديفيد فيلي سنة 1943، وقد أطلق على أول خلد ماء مولود في اسمه كوري، وقد كانت له شعبية بالغة بين سكان استراليا، إلا أنها أفلتت من الأسر وفرت إلى جدول فيكتوريا عام 1955، وما قدروش يعثروا عليها حول الآن. وطبعا لغاية 2013 لم يتواجد خلد الماء بأي مكان خارج استراليا، وسبق وأن حاولت حديقة حيوانات برونيكس جلب حيوانات خلد الماء إلى أمريكا 3 مرات، ولكنه كان بيموت. فسبحان الله هو مكانه في استراليا، ما بيخرج بره بيموت يعني. وطبعا زي ما قلنا لكم حطوه على العملة الأسترالية من فئة دي 9 الصادرة سنة 1937، وده أول طابع حكومي استرالي يحمل صورة خلد الماء، وقالوا إن ده بيجيب الحظ، وعملوه في دورة سيدني. وده طبعا زي ما قلنا لكم لا طيرة ولا تشاؤم في الإسلام، مفيش حاجة اسمها بتجيب حظ، بس هم الاستراليين ابتدوا يتفائلوا بهذا المخلوق العجيب، وكان ليه دور كبير جدا في دورة الألعاب الأولمبية في سيدني. وهذا المخلوق برضو عملوا أشكال ليه في استراليا، عملوا المحاتين والرسامين ابتدوا يعملوا مثلا شكل عن طريق معطف مصنوع من فلورة خلد الماء صنع في 1990، ونكش صورة خلد الماء على العملات، ورسمت صورها على الطوابع لتلك البلاد. وأقدم تلك التصويرات سنة 1937 عندما رسمت لصورة على طابع حكومي من فئة دي 9 زي ما قلنا. وخلال الفترة ما بين 1960 1964 عاودت مناجز الماء للظهور في المنشورات الحكومات الأسترالية. وطبعا في دولتي كما ظهرت هذه الحيوانات على إحدى الطوابع التذكارية برضو في دولة لاوس وغينيا الاستوائية، وفي سنة 1987 رسمت صورة خلد الماء على الطابع الاسترالي المساوي لقيمة 36 سنت. وزي ما قلنا لكم برضو بالإضافة إلى مثلا ذكروا مناجز الماء في وسائط إعلامية أخرى زي رسوم متحركة. قلنا لكم إن في عملوها رسوم متحركة من هذه مسلسل فارس وفادي، يعني لو أي واحد كتب على النت في اليوتيوب مسلسل فارس وفادي هيلاقي إن هم عملوا الشكل بتاع خلد الماء، عملوه في شكل كوميدي للأطفال من إنتاج شركة ديزني، وده بتمتلك الشخصيتين الرئيسيتين خلد ماء أليف يسمى بيري، واللي بيكون يعني القصة بتاعته يعني بيكون عميل سري من دول العمومة. وقرر منتج هذا المسلسل اختيار خلد الماء عشان يكون الحيوان الأليف نظرا لعدم استغلال هذه الكائنات بشكل واسع في الإعلام، بالإضافة إلى شكل الحيوان المميز اللي يسمح ليه أن يكون شخصية غامضة وكوميدية. وتلقت الشخصية بيري دي قبول واسع من قبل المشاهدين، يعني اللي عايز برضو يدخل ويشوف الشخصية ديت في شكل كوميدي يكتب على اليوتيوب مسلسل فارس وفادي، ده لو كتب على اليوتيوب مسلسل هتلاقي فيه بيري ده والقصه. هذا صوروا لهذا عشان يعملوا استراليا حبت تعمل برضو دعايه لهذا المخلوق العجيب ليها على اليوتيوب وعلى القنوات الاخرى عشان العالم كله يعرفه. وطبعا بنتمنى ان احنا نكون فدناكم بالمعلومات الجميله جدا عن هذا المخلوق العجيب. وبرضو في الاول وفي الاخر بقول سبحان الله وسبحان الخالق والحمد لله على نعمه الاسلام. ونتمنى ان فيديوهاتنا تكون بتعجبكم، ونتمنى ان انتم تدعمونا عشان نستمر في الفيديوهات المفيده ليكم. وما تنسوش تعملوا لايك وشير، احنا مش عايزين نقول لكم زي القنوات التانية عايزين مليون ولا 2 مليون، احنا عايزين بس نص مليون. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.